عندنا عيدين، عيد الفطر وعيد شو اسمه، وعيد هذا عيد ضحية بالطليان اللي يضحون به طليان. فاحنا يعني صح هذا مو عيدنا، بس انا سويت اهدى الكيكات مقالتهن وجبت لي دهينات ويا الجرى على مود احتفل ويا متابعيني اللي وصلوني لهذا المستوى. ما اعرف شلون، اي والله ما ادري ايش اقول لكم، بس اقول الله ياخذكم عن هاي المحبة. يا ولا اطلع بالشارع ما تخلونا امشي، تاخذون وياي صور يا ولا هيثم يوسف اني، انت ما تشوف وجهي عايش تاخذ وياي صوره انه بحط فلتر ابو المكياج. ربي يوفقكم، تحية للخليج ان شاء الله كلنا وطن عربي واحد، تحية كل الدول العربية، السعودية، قطر، البحرين، الامارات، ربي يوفقكم ان شاء الله سنة خير عليكم. والله عاش التحرك، انت عايش تحرك بيدي. ان شاء الله سنة خير عليكم وربي يوفقكم ان شاء الله، ويا ربي ام الامن والامان ومن تطور تطور، وكلمه الجيش حس وعلى هذا الهاشتاج اللي وصل مليار ب 20 يوم. شكرا على محبتكم، شكرا على النشر اللي تنشرونه، حبيت احتفل وياكم بس يا ولو دعبان ما طلعت، مثل ما احتفلت وياكم دزور شو اسمه، دزور كل من يدز حتى لو لكزس بيضة، والله لكزس بيضة، قندره سوداء، اي شيء دزولي.